passe maintenant à l'étude de différents mouvements de la Terre et de la Lune. Alors, on commence par le mouvement de la Terre. بالنسبة la Terre, عندها deux mouvements. عندها الأول اللي هو la rotation de la Terre. Le deuxième mouvement, c'est la révolution. Alors, نجيو نفهموا شنو معنيت rotation de la Terre. Rotation de la Terre, تنقصدوا بها بأن la Terre tourne sur elle-même. بمعنى أنها تدور على واحد l'axe des pôles. Alors, tourne autour de l'axe des pôles. Alors, هذا تسمى pôle nord وهذا تسمى pôle sud. Alors, تدير واحد الروتاسيون على l'axe اللي هو l'axe des pôles en effectuant un tour de 24 heures. Donc, المدة تستغرق هي 24 ساعة باش دير دورة كاملة. Alors, les différents points de la Terre passent ainsi périodiquement de la zone éclairée par le Soleil, donc une zone éclairée par le Soleil, à la zone d'ombre. Donc, ضروري تدير واحد الموفمون périodique. Donc, هذه بالنسبة لأي point كاينة عندنا في la Terre. تقصدوا point تقصدوا أي objet أي حاجة تدير واحد mouvement périodique. Alors, هاد لو موفمون ديال لا تير يعني ملي تدير واحد الدوران حول نفسها هاد لو موفمون permet d'interpréter la succession du jour et des nuits. Donc هاد الدوران حول نفسها هو اللي تيعطينا تعاقب الليل والنهار. Alors هذا بالنسبة للموفمون الأول اللي هو rotation de la Terre. On passe maintenant à deuxième mouvement اللي هو révolution. Donc بالنسبة للريفولوسيون اش تنقصدو بهاد الترم ديال ريفولوسيون هو أن لا تير tourne autour de quoi? Autour du soleil. Alors بالنسبة لا تير وبالنسبة للسولي راه ما مأخوذينش زعما بلي ديامتر حقيقيين. حنا عارفين بأن الديامتر ديال الشمس راه كبر بزاف من الديامتر ديال لا تير. المهم هادشي مأخوذ بقياسات ماشي حقيقيه. الوغ قلنا شنو هي الريفولوسيون يعني ان لا تير tourne autour de quoi du soleil. الوغ لاحظوا معايا المدار اللي تدور فيه الارض حول الشمس الوغ اللي تسمى l'orbite. هاد l'orbite de la terre autour du soleil n'est pas vraiment un cercle. Donc لاحظوا هاد الشكل هذا راه ماشي cercle. Donc هاد لا فورم اش تتسمى ellipse. Donc غادي نحاول نوريكم لا فورم ديال l'ellipse. Donc هاد الشكل اللي تتشوفوا دابا معايا راه هو ellipse. Donc لاحظتوا بان هاد الديامتر هذا راه ما تيساويش هاد الديامتر اللي كاين هنايا. دونك اوتوماتيكمون هذا تيتسمى إليبس. ان شاء الله غادي تشوفوه في الدروس ديال المات في السنوات القادمه ان شاء الله. الوغ هذا هو ليليبس. دونك صافي فهمتوا معايا بانه راه ماشي سيركل حيت السيركل حنا عارفين بان تيكون عنده نفس القطر. الوغ نعاودو نرجعو نشوفو الدوزيام موفمون اللي هو ريفولوسيون. نعاود نذكر شنو هي الريفولوسيون هي ان لا تير tourne autour du soleil في واحد l'orbite اللي هو قلنا ellipse. دونك ماشي سيركل. فهمنا بانه كي داير ellipse. هاد لو تور كومبلي دو سيركوي دور شحال 365.25 جور. دونك هذا هو المده اللي تستغرقها الارض باش دير واحد الدوره كامله على الشمس. تستغرق 365 يوم و 6 سوايع. دونك سيتادير ربع نهار اللي هي في المجموع 365.25 جور. هذا بالنسبه لو طون. الوغ دابا نشوفو le plan. Donc le plan créé par ce mouvement de révolution alors عنده واحد le nom تيتسمى le plan écliptique.
دونك هاد لو بلان اش تيتسمى لو بلان écliptique. دونك غادي نحاول نوريكم لو بلان écliptique. دونك دونك لو بلان écliptique قلنا هي لو بلان اللي تيدور فيه او تدور فيه الارض حول الشمس. دونك هذا هو لو بلان écliptique. الوغ اللي خصنا نزيدو نفهمو بالنسبه le plan écliptique, le plan écliptique est incliné par rapport à l'équateur, donc l'équateur de la Terre, à l'équateur بواحد l'angle اللي هي 23.4. donc هذه هي l'angle اللي تتفصل ما بين le plan écliptique وما بين l'équateur. هاد la conséquence ou bien la conséquence de cette inclinaison اللي هي degré ديالها ou bien l'angle 23.4. alors la conséquence هي le phénomène des saisons. يعني بسبب هاد l'inclinaison داكشي باش كاينين الفصول. alors هادي بالنسبة le plan écliptique. حاولت نبسط لكم ان لو بلان إكليبتيك مايل على ليكواتور بواحد الدرجه اللي هي 23.4 وهي السبب باش تيكون عندنا تعاقب الفصول. الوغ هذه بالنسبه لو بلان إكليبتيك. نعاودو نرجعو دوزيام موفمون اللي هو ريفولوسيون. دونك هاد لو موفمون دو لا تير فهمنا بان هذا كله تيتسمى لو بلان إكليبتيك. فهمنا بان لو بلان إكليبتيك مايل على ليكواتور بواحد الدرجه اللي هي 23.4. هاد الدرجه هي السبب باش تكون عندنا تعاقب ou bien ظاهرات الفصول اللي هي phénomène des saisons. alors بغيت نوريكم واحد الحاجه هي je m'excuse بغيت نوريكم واحد لا بارتي ديال l'hémisphère. alors بالنسبه لي زيميسفير alors هذا تيتسمى l'équateur de la terre. هذا اللي الفوق تيتسمى hémisphère nord وهذا اللي لتحت النصف ديال الكره الارضيه اللي لتحت تيتسمى hémisphère sud. alors هذه معلومات بساط على الكره الارضيه. دونك فهمنا بان هذا هو l'équateur, هذا هو l'hémisphère nord وهذا hémisphère sud. دونك هذه بالنسبه لي زيميسفير. alors نعاودو نرجعو نشوفو لا بارتي ديال دوزيام موفمون اللي تنعاود نقول لان هي الريفولوسيون c'est-à-dire ان لا تير tourne autour du soleil. alors بالنسبه لهاد دوزيام موفمون بغيت نزيد نعطيكم شي حاجات. مثلا ولا مشينا خدينا الشهر ديال جوان. alors ملي تنقول لك لو موا جوان تنقصدو بها ليتي, ولكن ملي تنقولوا ليتي راه غير بالنسبه لا بارتي ديال l'hémisphère nord, يعني النصف الاول ديال الكره الارضيه, يعني النصف العلوي. alors lorsque l'hémisphère nord est orienté vers le soleil لاحظتوا بان الشمس راه واصله حتى هنا, يعني ان راه الدوغري راه بزاف اللي واصله ليه الشمس بالنسبه للكره الارضيه. alors lorsque l'hémisphère nord est orienté vers le soleil alors les jours y sont plus longs que les nuits. دونك هنا غادي يكون عندنا النهار غادي يكون طول من الليل. هنا تتكون عندنا في 21 جوان, يعني في 21 جوان تتكون عندنا 16 ساعه بالنهار, يعني غادي تكون 8 سوايع بالليل. على داكشي باش نقولوا ليه بانه سي لو جور دو لاني لي هو اللي طويل, يعني اطول نهار في العام هو 21 جوان, ولكن فين في دون l'hémisphère nord. دونك ولا كان عندنا في l'hémisphère nord عندنا ليتي اوتوماتيكمون اش غادي يكون عندنا في l'hémisphère sud غادي يكون عندنا l'hiver. دونك هذه بالنسبه لجوان. دابا ولا مشينا مثلا l'hémisphère sud
الوغ ولا مشينا لهاد البلاصه قصدنا بها مثلا بنفس الطريقه 21 ديسمبر. الوغ فلورسكو ليميسفير سود، دونك لاحظتوا معايا هنايا هانتوما راه الشمس فاتت لهاد البول، يعني ان الدوغري اللي واصله ليه الشمس كتير. الوغ لورسكو ليميسفير سود، هنا تقصد بها لتحت، لورسكو ليميسفير سود est orienté vers le soleil. Alors شنو تيوقع؟ لي جور y sont plus longs que les nuits. حتى هنايا غادي يكونوا عندنا لي جور اكثر من لي نوي، بحال الشكل اللي كان واقع عندنا في سولستيس ايتي بالنسبه لجوان في النور، في هيميسفير نور. الوغ هنايا غادي يكون شنو غادي يكون في هذه الحاله ديال الهيميسفير سود؟ في هذه الحاله غادي يكون ليتي اوتوماتيكمون. اش غادي يكون في الهيميسفير نور؟ غادي يكون عندنا ليفير. دابا حنايا في ليفير في 21 ديسمبر بالنسبه لهيميسفير نور. الوغ شحال تتكون عندنا من ساعه في النهار؟ تتكون عندنا 8 السوايع. الوغ تيكونوا لي جورني سون لي بلو كورت. هذا هو لو جور دو لاني ou bien les journées sont les plus courtes. تتكون شحال عندنا من ساعه في النهار؟ 8 السوايع، يعني كاينه 16 ساعه بالليل. دونك اللي بغيتكم تفهموا مزيان هما ان في جوان، انا درت غير اكزامبل، درت جوان ودرت ديسمبر. الوغ في جوان تتكون عندنا ليتي في دون ليميسفير نور، حيت الشمس جايه، يعني جايه او بيان تقولوا لو سولي اتان سون نيفو لو بلو دون لو سيل. وعلاش كاينه هاد الظاهره؟ لان بسبب او بيان لا ريزون اللي هي لانكلينيزون دو لاكس terrestre. دونك بالنسبه لجوان غادي تكون عندنا فيه ليتي، ولكن في دون ليميسفير نور. في ليميسفير سود غادي يكون ليفير. عاوتاني مشينا لديسمبر، في ليميسفير نور غادي يكون ليفير، وفي ليميسفير سود غادي يكون ليتي. دونك جوان وديسمبر تنقول ليهم هذه معلومات ديجا كنتو شفتوهم، نعاود نذكر بهم. هذه مثلا تتسمى سولستيس ايتي، وهذه تتسمى سولستيس ايفر. تنقصدوا بها لان لو نومبر ديال لي زور ديال لي جور ماشي قد لو نومبر ديال لي زور اللي كاينه في لا نوي. هنا كاينه ايكينوكس بالنسبه لو طوم، وهنا كاينه ايكينوكس بالنسبه ديال بالنسبه لمارس. علاش؟ حيت عندنا السوايع مثلا في 21 سبتمبر وفي 21 مارس يكونوا قد السوايع ديال النهار هما السوايع ديال الليل. وايكينوكس قصدوا بها معنيتها الاعتدال. الوغ هنا كاين اعتدال. اما سولستيس قصدوا بها الانقلاب، يعني تكون السوايع مختلفين. الوغ هذه بالنسبه لمعلومات بساط على لي سيزون. الوغ جو باس maintenant je passe alors maintenant je passe la partie dial la lune tourne autour de quoi? De la terre. Donc comme تعرفوا بان la lune tourne sur une même، donc تدور حول نفسها بحال شكل لا terre sur une même dans le même temps qu'elle décrit son orbite autour de la terre environ 4 semaines. donc المدة اللي تستغرق باش تدور حول نفسها راه نفس المدة اللي تستغرق باش تدور حول الأرض. الوغ هذه بالنسبة لو طون اللي تستغرق. بالنسبة لحاجة أخرى، تلاحظوا دائما بأننا ولا شفنا مثلا في لا لون غادي نلقاو دائما ميم فاس، ولكن شنو هو السبب؟ هو هذا اللي قلت عاد دابا، بأن la Lune tourne sur elle-même dans le même temps qu'elle décrit son orbite autour de la Terre environ il y a 4 semaines, ce qui explique qu'il ne présente toujours la même face. Donc هذا هو السبب، لأن المدة اللي تستغرق باش تدور حول نفسها هو نفس المدة اللي تستغرق باش تدور حول الأرض. هذا بالنسبة
المدة المستغرقة ديال القمر سواء حول نفسه ولا حول الأرض. ألوغ تاني حاجة اللي تلاحظوا بأن لو بلان دو سا تراجيكتوار هاد لو بلان اللي تدور فيه لا لون، هاد لو بلان هذا في ان انغل. لاحظوا معايا كاين هاد لو بلان هذا وكاين هاد لو بلان. دونك هنا كاين فرق. هاد لو بلان اللي تتشوفوا نتوما هذا الزرق، دونك هاد لو بلان الزرق هو لو بلان إكليبتيك، يعني هو لو بلان اللي تتمشى فيه الأرض حول الشمس. ديجا شفناها، هذا هو لو بلان إكليبتيك. ألوغ بالنسبة لو بلان ديال لا لون هو هذا اللي تتشوفوا بالمارون، هذا هو لو بلان ديال لا لون. دونك لو بلان ديال لا لون راه ماشي نفس لو بلان ديال لا تير. دونك لو بلان دو تراجيكتوار ديال la lune fait un angle de quoi? De 5 degrés avec le plan écliptique. Donc je répète, le plan ديال la lune شحال بينو وبين le plan écliptique شحال 5 degrés. Ça fait donc هاد l'inclinaison اللي كاينه ما بين le plan ديال la lune ou bien le plan de l'orbite lunaire شحال الزاويه باش مايل على لو بلان إكليبتيك بشحال ب5 دوغري. الوغ سيت انكلينيزون لا ريزون ديالها هما اللي غادي نشوفوا ان شاء الله في بارتي الجايه اللي هما لي فاز دو لا لون. غادي نشوفوا لي فاز دو لا لون تنقصدوا بهم هما لي فراكسيون éclairées دو لا لون. دونك هادشي بالنسبه لا لون.